السلام عليكم جماعة. اليوم نشيل القرار في رمضان ده. في رمضان ده يا جماعة كان شيء واحد زي ما نهجو ده كتب ما يهلم أنينا شغل كتير بيكي. اليوم أنا هجي في جيسيون بلد ده. أنا شاب ده أي واحد كان كمينة ده إلا فلان سواء المشكلة كلها كانوا يقولوا بكان آخر. C'est très facile d'attaquer le gouvernement, d'attaquer le sol. هل أنينا مسؤولين ولا لا؟ مش يوم ده قلت اللي بوفار أبارتيون في الحكم ده عن الشعب والله يؤتي ملكه من يشاء. نعم كان تدوروا ما تدوروا كل الله كان يخطك ده يخطك كان يوقتك تم ده كان يردوك كيف تمر. لكن اليوم أنا كان يجي في 30 سنة نتبي ما لقى نجي في 30 سنة ده من بداية هو اليوم جدا سيفري مو مارشال. اليوم بس كان نادم ما يعرف تشاد ما أدري اللي يعرف ده يعرف شو سويته ده. مارشال وقت جيت أنت كتربنديس أنت عسكري تعرف كونفيانس آمنة الناس الآخر الانتلكتيل الكادر وأكبر خطأ على مارشال إلى إيمي إمبليكي أنسيان. أنت لا يونيفرسيتير أنا تشاد ده البوفوار لي جيري بلا عشان في زن هو عسكري يوكبي في أرمي. شفتوا كونفرنس ناسيون سوفيرين ناس جو ليبريمان شغل قالوا تلفين هنا بلد ده بدا من يوم ده. يونيفرسيتير الجو دخلوا أنتم أوبورتينيتي بريمير مينسترات ده لبلد قرب وإل فوقون لديس اليوم غير كوكو كوزان ده 90% كونتريبيو في بلد ده حالا ده. اليوم فيرما ناس جاي يورونا برا vous avez un président vous il n'est pas aidé وسي président ما aidé كلام ده هو ذاته يعرفه ما aidé ما لا يورو ما aidé ده. اليوم ناس كتير كومباري تشاد مع رواندا président كاغامي جا عسكري ما عند الرجال ساعة طول البلد. هنينا اليوم دي بوك جدا شفتونا ده الجابان كي خطرنا مينستر اليوم بس كل انسانيا honnêtement ناس كاباسيتي ما عنده كتير نام إزرباتر ده تيتر ما ننسو جمرانكار يابون ياماسوم كسر كوموكي الحبو في ابن عمر اسمه نجلا سالك كبزاب ناس الحاسة حاليا كادر الما عنده ان بار دي ريسبونسابيلتي في بلد ده ما في ما نزغلو في نادم وكلكم سوا. تاني وقت قبلنا جينا بريزان ما ايدي مشاكل وايدين عندهم سيستم لو يدوروكم ولا يدور بيزنس يمرقوا ريبل ينغوسي يجي سويني اتيك ريبليون انا تشاد كل خبليه وما خبليه يقولوا غا خشمبيت ناس يجوا خشمبيت يقول يحجب au nom du peuple tchadien. On était toujours contre les prises de pouvoir par les armes. En même temps confiscation na michel hukum yego de كله contre démocratie kangaluda أي واحد يجي بفوت effectivement ناسا يجي gagner وaprès c'est le pouvoir du peuple شعب كمان يدور يمرقوا. mais في gouvernance c'est implication de tout le monde. مارشال أي شيء كتبه ده il accepte. تشاد اليوم c'est l'un des rares pays في monde أي قوانين دولة كان قاعد يراتيفيه يسيني. جينا في هنا جنس هنا فهم من مشكلة ناس ناس كانوا يقولوا كده من 90 وادي من تانتم بالبشارو بريزان وتاجا هم ماتوا كل يالهم يا قاعدين مش الولد الفار قاعد يقول عفار ولد الفار ما عفار. شوفوا أديله كادر هقدر كده عليهم فورمي سكر أديل الشيء ما عندهم يالهم كتير أولا لا بونغمان ترامولي ما كم نوميناسيون ولد أنا يادو جبوا ولد أنا فلان مشينا كي جيسكا ل 2005 يوم هند جدة شيء كشاية ماجا هند ساعدت الرجال في كلكتة ماشي ورا هي كل الناس زول شالوا أنا وتاش أي ما مجرم نمشي لفكين تسكران كار يجي كده لا هند كل شالوا أنا وتاش دون ولا هند ولا بريزان ما جاي ينتم شانس يخدموا وأنا قوم جديدة نادم بيجي منيسر بيجي ديجي كل أنتم مسؤولين عشان كلكم راعين وكل مسؤول عن الرياض. نيجي في ديسفونكشنمات رواندا كان هسه عليهم تساعد انتربريز شغلك كلك سكوند كلك مينيت تقدر تكري أي شيء كلك مينيت. أني مهني شهور ناس ما يجوا توم شو administration DG ما في ما شغال واي بابا قد تقول ما يقابلك واي يقول فوتو كوب قاعد برا institution public
ما يخلوك تدخل ده بقى يسوي اي واحد في مكانه مسؤول سينيتير مش انا اوتوريزاسيون اسوسيون يقول لك 3 موا بارتي بوليتيك 45 جور كان ما في ديسيرانس اكسبتاسيون 5 سنه ما يسيني لك 5 سنه ما يسيني توجو المرغو جابوا نفس الشيء justice tu déposes dossier ما قاعد يباسي assemblée député opposant comme majorité كل منافقين هسه عليهم كمان من الشعب اللي يقدر ديبيتي وايد قاعد يشيل بروبلم كان يمشي في اسامبليه فيها كلكم مسؤولين هسه قاعد كوكو ده ما في اسامبليه بروبلم سوسيو عندنا كم قاعد تحجوا فوقه عشان ده ايوه خليه قبل يشيل نفسه بميروار كليسا بار دي ريسبونسابيلتي في جيسيون بي كليسا بار دي ريسبونسابيلتي اني سوسيو سيبين منافقين الناس هسه كان لا يدوروا يلقوا في بار نمنا يكري مانيفستاسيون يلوزونا زوادين وابري هم مقومين ماكسيموم مارشال نمشي ريزولف البروبليم عشان يجيب لنا ذا وقاعد يشوفوا انا جدي اجي ريبيت اليوم في افريقيا ولا في سوريا تو لو ريسبكت ريبريزنتيف عشان قاعد يشوفوا اكسيون انترناسيونال انينا داخل قام يسوفرير لازم ما يعرفوا انينا قام يسوفرير بس كان نادو وايد ما يقدر يسوي شيء انا سمعت ترى موادين تيران dictateur ou quand on dit dictateur c'est quelqu'un qui a tout le pouvoir ما كاي partager aussi de yasimi or وده من جد مارشال جاي قسم ماناس mais هذا opposant allemand agressé nourri créé entretenu par le régime d'Amar يبقوا عشان يلقوا شغل واي عشان يلقوا شغل واي تو انينا شعب ده فكروا انا نطلق مثل اخر يا جماعه من سوق دنبي لسوق كوليرا كار ب10 تاكسي ب20 مين سوق دنبي لسوق كبير تاكسي ب20 مين سوق كبير لا رومبا قاعد مجرى 50 مين رومبا قاعد مشاري لب عليه 50 دقيقة كل ما يمشي مين انجاري 60 بكانوا يشونوا 100 ريال ده بقى يسيو وين دلوقتي كونسوماتير نادم يجي ما في مبا 20 ريال الناس ينقصوا مبا 18 ينقصوا نام يجي ما في سركي ما لا حمزة يسبوا لنا كاروت وما بوم دي تير يومولو كان حجد يقول لك ده بس مابا حقنا الواحد يقطو راسه علينا كلنا مسؤولين فخر مرو كومبليس ادمنستراسيون بيبليك كومبليس سنديكا انا انسينيا شوفوا بس من 94 جاي ده نقول لكم كده انتم اوبورتيتي كلهم دخلوا في السياسه شوفوا بارتي بوليتيك دول يلا ابو ما يقولوا كان حاجه يقول لكم ده بيجي ده حكم اصلا قلت لنا ارى عشان ان تخسق على انسينيا طلعونا نقول وايه اللي ديس في رما يقول طلع ما لا عشان ما عشان انت جد امنتم ده بس شغل جابه ثاني شيء اليوم كان اسمه تجارنا بيجي يقولوا لا بس كنا زوالوا في ادمنستراسيون الا كوربسيون 10% مارشي بيبليك ده نادم قاعد ديجي هو بينا مارشي بيبليك هو بيشيله مارشي بيبليك جينا ده الجمله كان منيسر جابه يبو بوفي سكا كان مره هو جو بوفي جنا راجل بنيتا مرة أنا مرتا أنا مخالبة مالا مام بدولة مالا مام لي إيدي اليوم شوفوا ناس هسه اليوم كو إمبيز كتير كلها لا يدوروا مثلا نزل جو إمبيز عندهم إيديولوجي دي شيء كان اليوم بيشغلوا فايدة في ده أي ما ناس يجي يصفوا ويقول قدام ده هم وناس ما كانوا يفكروا ياتو يدوري إيدي ياتو يدوري يخلي شغل يمشي اليوم كان شغلها بيجي ده كله قاعد تسقلوا في راس المرشال شوفوا يسنا بري اليوم وين نزل الموضوع يسنا بري ويدا قاعد يتابعنا هو فاميك سلام ممشي يدور يسقلوا في تيبي اليوم كان في كرياسيون امبلوا يا ما ده نبكي في انا اس ام بي اليوم في سوسيتي دي رافيناج بتروليير دانغوتي اللي يدور في نيجيريا بريمير ان افريقيا خسر كم 12 مليار دولار عشان اي شيء ناس ما يدوروا يجي انينه هني ناس يجوا يسولنا تشات ما يخسر ريال واي لا يا امبلوي تشاري ناس قاعد يدمر ده ديبو وانا قلنا نهجي للناس اخر ولا تبي يحجوا ولا ناس الاخر يحجوا سوسيتي سيفيل كارثين وناس التجار في السوق ده قاعد يزودوا بريده ده حكمه نادم يحجي ما في وانينا كشعب عندنا اوبليغاتوار بروبليم بوليتيك ده بخلوا له بوليتيسيان مي بروبليم سوسيو حقنا انا اكيدنا انا شربنا ناس بني ادم يسرقوا نادم يحجي ما في ده سامي فيك بليس مال انا ننتي النداء لما رشال
سلت بلا أبونا رئيس الدولة مارشال دي تشاد الله كي قدر انت كي يشيل منه حكم كموت ولا كي ما تاكل يخير 30 سنة ده شيفا نازل اليوم كان شنو جاي يقدر جاي يقول فوق نازل تنومي ده خليه ما يبقى ولدنا فلان ما يبقى بنينا فلان خليه انفو dans l'histoire du Tchad جيبوا لنا الرجال اللي يخدموا بلد انفو خليه يبقى لنا في histoire انا تشاد عندنا الرجال si quelque chose فوق يبقى la justice fait son travail انفو قالوا كان الناس تشيلون ده خلينا يساووا بريمي تام انت من دخلت في humanitaire ساعدتي ناس كتير وناس كتير فرحانين مي بار كونتر عندك الناس جاي بيجي بأصولك جاي يطلفوا هسا اليوم ناس كتير كان قوموا بس اللي يشكروك فيه واول وبني ادم يمشي التسي خير ولا ما تلقى ناس تشير ولا ما تلقى ناس ما اخذهم كان الله خطاكوا السنه واكل عشان بني ادم ده خطاء وخير خطاؤون التوابون كلنا كان نخطئ اي ما ينقال يسوع خلي ناس انتوا عليهم تعرفوا تشادين بريسكتو قايدين ما تشادين نقدر تجري تعرفوا ياتو il faut que retenir الناس وين ده il faut qu'on recadre والله يساعدكم الله يساعدنا أني نقول الله ينتينا القدرة نشكر المعدل لأنتناس pour que les choses changent نطلب من أخواني تشادين il faut qu'on fait tout ومسامة في رمضان القادم. شكرا.